إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، إن من أعظم نعم الله جل وعلا على المؤمنين أن وحدهم بالإسلام وجمع قلوبهم بالإيمان، فلم شملهم وجمع شعثهم وأزال عنهم الضغائن والأحقاد، وجعلهم أمة متعاونة كالجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. ويقول الله تبارك وتعالى: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. ويقول سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. أيها الإخوة المسلمون، ما من سبيل يزيد في لحمة المسلمين ويقرب بعضهم إلى بعض إلا أرشد إليه الإسلام، وما من سبيل يفرق بين المسلمين وينفر قلوبهم إلا حذر منه الإسلام ونهى عنه، حتى يعلم المسلم أن قضية تآلف القلوب من أهم القضايا التي اعتنى بها الإسلام. أمر الله جل وعلا بالبر والصلة، وأمر بإفشاء السلام، وأمر بعيادة المريض، وأمر باتباع الجنازة، وأمر بتشميت العاطس، وأمر بإجابة الدعوة، كل هذا لأجل تآلف القلوب واجتماعها. ونهى عن العقوق والقطيعة، ونهى عن الهمز واللمز والسخرية، ونهى عن الغيبة والنميمة، ونهى عن السب والشتم، لأنها تؤدي إلى تنافر القلوب وافتراقها. ومع كل هذه التحرزات التي أرشد الإسلام إليها، إلا أن العبد في زحمة هذه الحياة ومخالطته للناس لا بد أن يكون منه غضب أو غفلة، فربما اعتدى على الآخرين بأقوال أو أفعال. فجاء الإسلام لرأب الصدع، وجاء ليقرب بين القلوب، فأرشد إلى الإصلاح بين الناس. والإصلاح بين الناس أيها المسلمون أمر مشروع أمر الله جل وعلا به في كتابه، فقال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال سبحانه: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء، يعني ترجع، حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. أيها المسلمون، إن حاجة الناس اليوم
إن حاجة الناس اليوم إلى إصلاح ذات البين حاجة ماسة. هم بحاجة إلى إصلاح يدخل الرضا على المتخاصمين ويعيد الوئام إلى المتنازعين، إصلاح تسكن به النفوس وتتآلف به القلوب، إصلاح يقوم به أناس خيرون شرفت أقدارهم وكرمت أخلاقهم وطابت منابتهم، ضمائرهم حية وشعورهم نبيل، يشعرون بأهمية الإصلاح في المجتمع وحاجة المتخاصمين إليه، يكرهون الشر ويمقتون الخلاف، يسعون لإبطال عمل الشيطان ويحرصون على إطفاء نار الفتنة وتأليف القلوب والإصلاح بين الناس، وهؤلاء هم أحب عباد الله إلى الله، وهؤلاء هم أحب عباد الله إلى الله، وعملهم هو من خير الأعمال التي ترفع إلى الله جل وعلا. أيها الإخوة الكرام، الإصلاح بين الناس إصلاح للمجتمع كله، وإن ثوابه عظيم لمن ابتغى به وجه الله عز وجل، وإن الموفق إذا رأى بين اثنين عداوة وتباعدا سعى بينهما في إزالة العداوة والتباعد حتى يكونا صديقين متقاربين، وطوبى لمن كانت هذه صفته، وليحمد الله جل وعلا أن جعله من مفاتيح الخير. قال صلى الله عليه وسلم: إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، وإن من الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير، فطوبى لمن جعل الله مفاتيح الخير على يديه، وويل لمن جعل الله مفاتيح الشر على يديه. أيها الإخوة في الله، إن الاشتغال بإصلاح ذات البين أفضل من الاشتغال بنوافل العبادات، لما في الإصلاح بين الناس من النفع العام الذي يكون سبباً في وصل أرحام قطعت وزيارة إخوان هجروا، ولما فيه من غسل القلوب مما علق بها من أدران الحقد والبغض والكراهية. قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة، يعني صيام النافلة وصلاة النافلة وصدقة النافلة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، إصلاح ذات البين. وفساد ذات البين هي الحالقة، وفساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. نعم، إن فساد ذات البين تحلق الدين وتقضي عليه، تحلق الدين وتقضي عليه، وتذهب بأجره وثوابه، وتعرض أصحابها إلى سخط الله وعقابه. فيا أيها الموفق، يا أيها المبارك، إذا رأيت بين اثنين من زملائك خصومة، ورأيت أن أحدهما لا يكلم الآخر، أو رأيت اثنين من جيرانك قد قطع أحدهما الآخر، أو رأيت قطيعة بين اثنين، فهذه فرصتك، هذه العبادة التي يحبها الله، هذه فرصتك، هذه فرصتك. لا تدعن هذه الفرصة تفوتك، ولا يسبقنك إليها أحد غيرك. هذه عبادة عظيمة قد عطلها أكثر الناس اليوم، فلا تدعن هذه العبادة تفوتك، فإن سعيك للإصلاح بين المتخاصمين أفضل عند الله جل وعلا من بكاء ذلك العابد في ظلمات الليل. فإن سعيك في إصلاح العلاقة بين المتخاصمين أفضل عند الله جل وعلا من بكاء ذلك العابد في ظلمات الليل. وإن خطواتك إلى تقريب القلوب واجتماعها
أفضل عند الله سبحانه وتعالى من خلوف فم الصائم الذي يكابد الجوع والعطش، لقوله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. وقال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة إصلاح ذات البين. وقال صلى الله عليه وسلم لأبي أيوب رضي الله عنه: يا أبا أيوب، ألا أدلك على تجارة؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: صل بين الناس إذا تفاسدوا وقرب بينهم إذا تباعدوا. وقال عليه الصلاة والسلام: يا أبا أيوب، ألا أدلك على صدقة يحبها الله ورسوله؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: تصلح بين الناس إذا تباغضوا وتفاسدوا. فلا تفرط أيها المبارك، لا تفرط بهذه العبادة العظيمة. وإن تهاونت بقيام الليل أو تهاونت بصيام النهار أو تهاونت بصدقة النافلة، لا يفوتنك عبادة الإصلاح بين الناس، ولا تؤثر على نفسك أحدا من العالمين. فقم أنت وتحرك واغتنم هذه الفرصة، واسأل الله الإعانة والتوفيق، وأصلح بين الناس، يصلح الله جل وعلا لك دنياك وأخراك. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله: ما من خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة إلى إصلاح ذات البين. ما من خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة إلى إصلاح ذات البين. وقال الله جل وعلا: لا خير في كثير من نجواهم. لا خير في هذا الكلام الذي يتكلم به الناس في المجالس والنوادي وغيرها. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا جميعا بما فيه من الآيات والعبر والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب الأرض والسماوات، والصلاة والسلام على خير البريات وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، ما حرص الشيطان على شيء أعظم من تعبيد الناس لغير الله، فهذه أهم المهمات عنده، يسعى لتحقيقها بكل وسيلة ويجتهد عليها بكل حيلة. فإذا عجز عنها انتقل إلى عمل مثلها في الخطورة أو قريب منها. فلما عجز لعنه الله، فلما عجز عن تعبيد المصلين لغير الله انتقل إلى عمل قريب منه في الخطورة. قال صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب، ولكن في التحريش بينهم. فلما عجز عن إيقاعهم في الكفر، عجز عن إيقاعهم في الشرك، سعى جاهدا في التحريش بينهم ليفسد قلوبهم ويفسد دينهم، ليتقاطعوا ويفسدوا ذات بينهم. وفي صحيح مسلم رحمه الله عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه، يعني يبعث جنوده على بني آدم، فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة. كلما عظمت فتنة هذا الجندي كان قريبا من الجندي الأكبر، فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة، حتى يجيء أحدهم فيقول: فعلت كذا وكذا، فيقول: ما صنعت شيئا،
ثم يأتي آخر ويقول فعلت كذا وكذا، فيقول ما صنعت شيئا، ثم يجيء أحدهم فيقول ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته، قال فيدنيه منه ويقول نعم أنت نعم أنت، فيدنيه منه ويلتزمه، لأنه فرق بين هذه الأسرة، وهذا العمل من أحب الأعمال إلى الشيطان، فيدنيه منه ويقول نعم أنت نعم أنت، لأنه فعل هذا الفعل العظيم. وإن أحب عباد الله إلى الله جل وعلا أولئك الذين يسعون لإحباط كيد الشيطان ومخططاته، فيصلحون بين المتخاصمين، ويقربون قلوب المتشاحنين، ويؤلفون بين قلوب الناس، فأولئك هم أحب عباد الله إلى الله، هم الصفوة في كل جيل، وهم النخبة في كل رعيل، وفقهم الله للإصلاح وجعلهم من أهل الصلاح والفلاح. ولقد كان على رأسهم نبينا صلى الله عليه وسلم، فكان عليه الصلاة والسلام يصلح بين القبائل ويؤلف بين القلوب، لعلمه عليه الصلاة والسلام بأجر هذا العمل العظيم. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن أهل قباء اقتتلوا بينهم حتى تراشقوا بالحجارة، فأخبر بهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اذهبوا بنا نصلح بينهم، اذهبوا بنا نصلح بينهم، اذهبوا بنا نصلح بينهم، اذهبوا بنا نصلح بينهم. أين من يصلح الآن في المجتمعات؟ أين من يسعى جاهدا؟ أين من يحث الخطى إلى تقارب القلوب وائتلافها؟ بل إنه صلى الله عليه وسلم كان يذهب من أجل الإصلاح ولو بعدت المسافة، ويبذل من أجل ذلك جهدا عظيما، ويرغب في الإصلاح ويحث على الإصلاح، ويذم من يرفض الصلح أو لا يستجيب إلى المصلحين، كل ذلك من أجل أن يتصالح الناس ولا يتدابروا، ويتواصلوا ولا يتهاجروا، من أجل أن لا تثمر شجرة البغض بينهم فيأكل من سمها أولادهم. كل هذا من أجل أن ترفع أعمالهم ويتخلصوا من عذاب ربهم. فالله الله في الإصلاح، الله الله في الإصلاح بين الناس أيها الكرام، احرصوا عليه ولا تتوانوا فيه ولا تنشغلوا عنه، فالصلح عبادة عظيمة يحبها الله. قال سبحانه وتعالى والصلح خير، والصلح خير، والصلح خير، فهو خير من التفرق، وهو خير من التفكك، وهو خير من التقاطع، وهو خير من الهجران. والله سبحانه هو المستعان وعليه التكلان، وهو الموفق والهادي إلى سواء السبيل. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، وأصلح ذات بيننا، وأنزل رحمتك علينا، واسلك بنا سبيل الصالحين المصلحين، واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين، وتوفنا مسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم تولنا بولايتك وارعنا برعايتك واحمنا بحمايتك، اللهم ارفعنا ولا تخفضنا، وأكرمنا ولا تهنا، وقربنا ولا تبعدنا، وكن لنا ولا تكن علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، وبناتنا وبنات المسلمين، ولا تجعل للشياطين عليهم سبيلا يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا طاعتك وبغض إلينا معصيتك يا ذا الجلال والإكرام، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم خذ بنواصينا للبر والتقوى، اللهم اجعلنا من أحب عبادك إليك، ومن أفقر عبادك إليك، ومن أغنى عبادك بك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما،
وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، واهد عصاة المسلمين يا رب العالمين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم لا تخرجنا من هذه الدار إلا بذنب مغفور يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الدرجات العلى من الجنة، وأن تجيرنا من النار، وأن تجعل قبورنا روضة من رياض الجنة، وأن لا تجعلها حفرة من حفر النيران يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.